Bonjour mes chers économistes, j'espère que vous allez très bien. Donc voilà, aujourd'hui, Inch'Allah, je vais présenter la partie 3 le chapitre le compte. Ça veut dire donc ce qu'on va traiter aujourd'hui, c'est le principe de la partie double. Alors comme vous avez remarqué, chaque partie كندير دي بارتي اللي هما ديفيرونس، يعني chaque partie وعلاش كدوي. دونك فوالا كنديرهم لكم مفرقين باش ما تسلفوش، وكل بارتي فوالا كنهضروا عليها بوحدها تو سامبلومون. دونك فوالا غنشوفوا لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل، وهاد لا بارتي فريمون elle est très très primordiale. Donc vraiment il faut faire attention, donc soyez attentifs. Donc pour bien comprendre et pour bien sûr traiter les exercices après, Inch'Allah, d'accord? Donc voilà. D'après le principe de la partie double, toute écriture comptable, ça veut dire que chaque opération chaque opération que dira l'entreprise nécessite pour son enregistrement l'usage d'au moins deux comptes. Chaque opération que dira l'entreprise aura au moins على الأقل deux comptes خاصنا. متفقين على الأقل deux comptes. Alors l'un est débité، واحد لو كونت كنديبيتيو فيه لو مونطون، و لوطر سي اوبليغاتوارمون كنكريديتيو. داكوغ، واحد كنديرو فيه المونطون ديال الديبي، وواحد كنديرو فيه المونطون في الكريدي. متفقين؟ الوغ هذا هو اللي كنسميوه بلو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. سي كلير؟ الوغ اون كونتينيو. دونك جيسبر كو c'est clair. Donc voilà, lorsqu'on débite un compte ou plus, فاش كنديبيتيو واحد الكونت ولا بلوس نقدروا نديبيتيو حتى دو كونت، alors obligatoirement راه خاصنا نكريديتيو واحد ان اوتر كونت ولا بلوزيور. داكوغ، راه كيف ما قلت لكم قبل بان شاك اوبيراسيون على الاقل كتحتاج دو كونت، وكاينين دي اوبيراسيون كيحتاجوا حتى لي 4 كونت 3 كونت 5 كونت على حساب لوبيراسيون اللي عندنا. متفقين؟ الوغ اون ديستينغ دو غراند كاتيجوري دو كونت. الوغ غنشوفوا من بعد دي زيكزامبل باش تفهموا اكثر. بيان سور سا في دير كوا، شنو هما، كيفاش كيكونوا هاد دي اوبيراسيون، كيفاش لي كونت، كيفاش كنديبيتيو ان كونت وكنكريديتيو ان كونت. دونك غنشوفوا، غير تبعوا معايا. Donc voilà, lorsqu'on débite un compte ou plus, on doit obligatoirement créditer un autre ou l'autre خاصنا débiter ou إلى آخره. Alors d'abord, on distingue deux grandes catégories de comptes. Alors نشوفوا les catégories ديال les comptes اللي كاينين. عندنا les comptes de bilan، ياك؟ Les comptes de bilan, ça veut dire بحال مثلا عندك mobilier de transport, matériel informatique, عندك stock, client. Donc هادوك ce sont كلهم des comptes de bilan. Fournisseur, la banque, la caisse, etc. Donc هادوك كنسميوهم les comptes de bilan، ولا كنسميوهم un autre terme اللي هو compte de situation. Donc une fois vous entendez compte de situation، عرفوا بأنه directement c'est un compte de bilan. Donc automatiquement c'est un compte de bilan. Et ils décrivent la situation patrimoniale de l'entreprise. حنا عارفين déjà بأن le bilan décrive la situation patrimoniale de l'entreprise. C'est clair. Alors نشوفوا شنو هما هاد لي كونت دو bilan ou de situation. هنا غادي تتبعوا معايا مزيان في هاد لا بارتي. راه فريمون il est très très important. راه الا فهمتوا هنا راه ديجا راكم فاهمين لو شابيتر، ما عندكمش مشكل. متفقين؟ دونك فوالا غنكملوا باش يبان لكم هنايا. دونك فوالا عندنا لي كونت دو بيلون ولا دو سيتوياسيون اللي سمعتوها. سيتوياسيون عرفوها بيلون، لي كونت دو بيلون هي سيتوياسيون. عندنا جوج ديال لي كونت، عندنا لي كونت ديال لاكتيف وعندنا لي كونت ديال باسيف. متفقين؟ الوغ اون فوا نتايا تعرف في لوبيراسيون بانه كاين كونت داكتيف، الا بان لك مثلا هذاك الكونت ديال لاكتيف، نقدر نعطيكم مثال هنايا. كونت ديال لاكتيف بحال مثلا لاكيس، الا شفتوا لاكيس مثلا في هذيك لوبيراسيون كتزاد هذيك لوبيراسيون، عرفوا بانكم غديروها في الديبي. عرفتوا مثلا لاكيس نقصنا منه، في هذيك لوبيراسيون نقصنا من لاكيس، غتشدوا لاكيس وغديروا الصوم ديالها في الكريدي. متفقين؟ سي كلير. الوغ نجيو الكونت دو باسيف. الوغ فهموا مزيان هادوك لي فلاش. الوغ عندك كونت دو باسيف بحال مثلا فورنيسور. داكوغ، فورنيسور الا شفنا بان لا ديت ديالو نقصات، بحال مثلا داك فورنيسور شنو هو؟ اون ديت اللي هي ا بوتي تيرم ولا ا كور تيرم باردون. دونك فورنيسور الا شفنا بانه لا ديت ديالو نقصات كنديروه هنايا
ياك كنديرو في لو ديبي الا شفنا الفورنيسور لا ديت ديالو تزادت، يعني تزادتنا واحد لا ديت، كنديروها هنايا في الكريدي. متفقين؟ داكوغ. نعطيكم شي اكزامبل اخر بحال مثلا ماتيريال دو ترونسبور. الوغ مثلا لونتربريز شرات ماتيريال دو ترونسبور، غنجي لهنايا وغنكتب ماتيريال دو ترونسبور، سميه ديال لو كونت ماتيريال دو ترونسبور، وكنعرفوا بان ماتيريال دو ترونسبور فين كاين في لاكتيف. دونك غنجي لهنا ونكتب ماتيريال دو ترونسبور. الوغ لونتربريز هنا شرات، صافي دير لونتربريز زاد عندها الماتيريال دو ترونسبور. دونك فين غنكتب المونطون؟ غنكتبو هنا فين تزاد. ولكن اون فوا شفنا داك الماتيريال دو ترونسبور خرجات من لونتربريز ما بقاتش عندنا، راه غنكتب لا somme هنا. C'est clair? J'espère donc que vous avez bien compris. Voilà, alors on continue. Donc, on a les comptes de charge et de produits ou comptes de gestion. Alors, on a deux catégories de comptes. Il y a les comptes de bilan ou de situation, les comptes d'actifs ou les comptes de passifs, ou il y a d'autres catégories de comptes, les comptes de charge et de produits ou les comptes de gestion. Alors, بالنسبه للكونت دو جيستيون، الوغ اشنو كتلاحظوا بان الكونت دو جيستيون مي كنسمعوا كنعرفوا بانه كونت دو شارج اي دو برودوي. الكونت دو شارج ها هو هنايا، والكونت دو برودوي ها هو هنا. لو كونت دو شارج هما اللي كيكونوا في لا كلاس 6، ولي كونت دو برودوي هما اللي كيكونوا في لا كلاس 7. الوغ ردوا معايا دابا البال. دابا لي كونت دو شارج بحال مثلا نعطيكم مثال اشا دو مارشانديز. الوغ من نسمعوا حنايا اشا دو مارشانديز غنكتب انا اشا دو مارشانديز. دونك لونتربريز شرات، يعني تزادوا عندها لي مارشانديز. الوغ بما انهم تزادوا عندها لي مارشانديز لا سوم غنكتبها هنا. داكوغ. ولكن او كونترير الا نقصوا عندها لي مارشانديز كنكتبوهم هنا، لا سوم كتكتب هنا، ولكن غالبا كنكتبوها هنا. غالبا لاشا دو مارشانديز هنا. متفقين؟ الوغ بالنسبه للكونت دو برودوي غالبا اش كيكون فيه، يعني نهضروا على الكونت اللي هو بلو ريبوتي، اللي بحال مثلا فونت دو مارشانديز كنلقاوه في لا كلاس 7 باردون. دونك هاد فونت دو مارشانديز انا شريت دو مارشانديز. الوغ فونت دو مارشانديز فين غادي غنديرها هنا. دونك تزادت فونت دو مارشانديز يعني تزادوا عندي لي فونت، الوغ غنديرها هنا. ولكن الا نقصوا عندي لي فونت راه كنديرها هنا في هاد لا بارتي. غنجيو هاد لا رومارك اللي هي تري امبورطونط وتحاولوا انكم تفهموها. عندك لي كونت داكتيف اي دو شارج، يعني هاد لي كونت دو شارج و لي كونت داكتيف شوفوهم مزيان، ها هما هادو بجوج ياك. اشنو كيقولوا عليهم؟ فونكسيون دون مانيير ايدونتيك. صافي دير كوا دون مانيير ايدونتيك؟ يعني عندهم نفس سميتو. هنا عندنا لي كونت داكتيف كيتزادوا في الديبي، حتى لي كونت دو شارج كيتزادوا في الديبي. لي كونت داكتيف كيتنقصوا في الكريدي، حتى لي كونت دو شارج كيتنقصوا في الكريدي. سي كلير؟ دونك جيسبر سي بون صافي. دونك بانت لكم. الوغ دونك voilà, donc c'est visible. Alors il en est de même pour les comptes de passifs et de produits. La même chose بالنسبه لي كونت دو باسيف وحتى لي كونت دو برودوي. متفقين؟ دونك لي كونت دو باسيف عندنا هنايا في الديبي كينقص وفي الكريدي كيتزاد. لا ميم شوز بالنسبه لي كونت دو برودوي، كينقص عندنا في الديبي وكيتزاد عندنا في الكريدي. لا ميم شوز. دونك لي كونت دو باسيف دو برودوي راه بحال ولي كونت داكتيف لي كونت دو شارج راه بحال. سي بون. الوغ كونتينيو. دونك فوالا عندنا قلنا لي كونت كملنا هنايا. دونك لي كونت داكتيف اي لي كونت دو شارج بريزونت جينيرالمون ان سولد ديبيتور سوف كيلكوز اكسبسيون. علاش سولد ديبيتور؟ علاش؟ لحقاش غالبا عندنا هنايا فين كيتزادوا. دونك هنا كيتزادوا غالبا كتلقى السولد ديبيتور. فاش كتلقى السولد ديبيتور اشنو قلت لكم في لا ديرنيير فيديو؟ قلنا بان فاش كنلقاو السولد ديبيتور كنكتبوه في البلاصه ديال الكريدي باش يكون عندنا واحد ليغاليتي وواحد ليكيفالونس ما بين الديبي والكريدي. متفقين؟ لا ميم شوز حتى بالنسبه les comptes de passif. Donc les comptes de passif et de produits présentent généralement un solde créditeur sauf quelques exceptions. يعني des exceptions نادرة ما كتلقاه solde débiteur. يعني غالبا كتلقى بان الباسيف والبرودوي والكونت دو برودوي كتلقاهم سولد كريديتور. علاش؟ لحقاش كيتزادوا في البلاصه ديال الكريدي، داكشي علاش غالبا غتلقاهم في السولد كريديتور. دونك فاش كتلقى السولد كريديتور هنايا غالبا السولد كريديتور فين كنكتبوا السولد كريديتور؟ كنكتبوا في البلاصه ديال ديبي باش يكون عندي واحد ليكيفالونس يتساواو بجوج. متفقين؟ دونك فوالا اون كونتينيو. دابا غنديرو دي زيكزامبل سامبل. هاد دي زيكزامبل سامبل تحاولوا جوست باش تاخذوا فكره، يعني واحد نيدي اون كونيسونس باش تحاولوا تفهموا ونطبقوا داكشي اللي قلنا في التيوريك
ياك. وابخي ان شاء الله يعني في الفيديو اللي جاي ان شاء الله غنديرو دي زيكزارسيس فريمون دي زيكزارسيس شويه كومبليكي و افيك لا كوريكسيون بيان سور افيك ليكسبليكاسيون لا كوريكسيون باش تفهموا اكثر. الوغ شوفوا هنايا عندي واحد ليكزامبل اللي هو تري سامبل. لو 15 افريل l'entreprise retire de la banque 7000 درهم 7000 درهم pour alimenter la caisse. هادو يعني راه ما كتحتاجش فريمون انك تفكري فيها بزاف. الوغ اول حاجه خاصني نعرف شنو خاصني نعرف لي كونط اللي غادي يكونوا عندي. اشنو هما لي كونط اللي عندي هنايا؟ غوتير دو لا بانك يعني غيكون عندي لا بانك بور اليمونتي لا كيس، يعني غيكون عندي لا كيس، يعني غندير الكونط ديال لا كيس وغندير الكونط ديال لا بانك. متفقين؟ دونك اول حاجه هنايا ترسم لي الطابلو يعني تي شيماتيك، تكتب لا كيس، تكتب حداه النيميرو ديال لا كونط اللي هي 51 61 وهادو خاصكم غالبا تكونوا حافظينهم. ولا بنك عندنا 55 41 ولكن ردوا البال هنايا 55 41 لا بنك راه سولد كريديتور. داكوغ يعني واحد الحاجه بغيتكم تردوا لها البال. الوغ عندي هنايا لا كيس فين كيكون؟ واش كيكون في الاكتيف ولا في الباسيف؟ كيكون في الاكتيف. متفقين؟ هنايا بور اليمونتي لا كيس يعني خديت 7000 درهم من البنكه باش نزيد في لا كيس. يعني هنايا في لاكيس يعني في لي كونط داكتيف شنو كيكون عندي في الديبي زايد لا فليش كتكون زايده، يعني لاكيس هنا تزادت. دونك فين غنكتب لا صوم؟ غنكتبها هنايا، غنكتب 7000 درهم في لاكيس. متفقين؟ لا بنك هنايا نقص من لا بنك. الوغ بما انني نقص من لا بنك وحنا كنعرفوا بان لا بنك سي ان كونط شنو هو باسيف ولا لاكتيف. دونك هنايا كونط غالبا كيكون لاكتيف ولكن سولد كريديتور. دونك غندير 7000 درهم غناخذها من لا بنك نقصتها من لا بنك داكشي علاش درتها في الكريدي وزدتها في لاكيس غنديرها في الديبي. سي بون سي كلير. وان شاء الله بدا توضح لكم لي شوز يعني من بعد ما نديرو دي زيكزارسيس اللي هما كومبليكي وتشوفوا ديكا اللي هما ديكا غاغ في هاد سميتو في هاد لو جون ديال لي كور. الوغ لو 17 افريل عندنا لونتربريز ريغل لو فورنيسور اون اسبيس 2000 درهم. هادي راه ما كاين. دونك اول حاجه كنعرف لي كونط اللي خاصهم يكونوا عندي. عندك فورنيسور وسمعتي اسبيس اش كتعني؟ يعني لاكيس. الوغ انايا اشنو درت؟ ريغل لو فورنيسور يعني انا خلصت واحد الدين واحد لا ديت. دونك خلصتها يعني لا ديت شنو عندي هنايا؟ لا فورنيسور يعني نقص. دونك الفورنيسور فين كيكون فين كيكون ردوا البال فين كيكون في الباسيف. الوغ لو كونط ديال الفورنيسور كيكون في الباسيف. الوغ مي كيتزاد عندي الفورنيسور دونك فوالا نورمالمون شنو كندير؟ يعني هنايا لا ديت انا بحال نقصها عليا. دونك بما انني نقصت عليا لا ديت فين غادي غنديرها في الديبي. دونك لحقاش هنايا الفورنيسور مي كتزاد عندي لا ديت راه كنديرها في الكريدي ومي كتنقص عندي لا ديت كنديرها في الديبي. دونك هنايا تنقصات عندي لا ديت ردوا البال لانه كونط باسيف والكونط باسيف الديبي كيكون ناقص وفي الكريدي كيكون زايد. دونك هنايا تنقصات عندي لا ديت يعني تنقصات عندي لا ديت ديال الفورنيسور غنديرها ب 2000 درهم فاش في الديبي. داكوغ دونك هنايا سولد ديبيتور. لاكيس راه كنعرفوها ديجا كونط داكتيف. الوغ انايا كونط داكتيف كيكون عندي في الديبي زايد وفي الباسيف ناقص. انايا نقصت من لاكيس دونك فين غنديرها في الكريدي. داكوغ 2000 درهم. علاش ما درتهاش في الديبي؟ لاكيس انا نقصت منها ماشي زدت فيها ما زدتش في لاكيس. دونك نقصت منها دونك نقص من لاكيس غنديرها في الكريدي في البلاصه ديال الكريدي اللي هي 2000 درهم. سي بون. دونك فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا بارتي. ان شاء الله يعني في الفيديو بروشان بيان سور غادي نديرو ان شاء الله دي زيكزارسيس كوريجي دي زيكزارسيس كومبليكي سور لو كونط باش تفهموا مزيان ان شاء الله. و اون فوا غادي تفهموا لو كونط راه غادي تفهموا لي دوطخ ايتا دو سينتيز لو بيلان. غتفهموا كيف ما ديجا درنا لو بيلان لو كونط دو برودوي دو شاك غتفهموا دوطخ شوز بحال لو جورنال لا بالانس لو غران ليفر ايتترا اللي غنشوفوهم من بعد ان شاء الله. Donc merci beaucoup pour votre attention. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à le poser. Donc je serai bien sûr à votre disposition. Alors voilà, bon courage. Vidéo prochaine, Inch'Allah. Au revoir.